بعمري يمكن مش مصدق من هذا. اقعد يا زلمة، والله الحق علي اني جبتك معاي والله. أخيرا جبتها، لك جبتها. يخرب بيتك كم عذبتني محمد. تعال ابغى اشوف شكلها مع احلى. تعال تعال يركب ال scope، ما اعرف شو. لحظة لحظة اجيب هاي بالاول. والله ايش قد عذبتني يا زلمة، ايش قد عذبتني العمى. بس بدي اشوف كم المسافة اللي رقدت وراها. هيك هيك الوردي بنخليها بالصورة الوردي. من بعد انت يا زلمة شوف ما بشعو يا زلمة، بعد. راحت الشمس، انسى، بدنا سنة لحتى تطلع الشمس. هيك. وهيك. تعال تعال انت، تعال تعال بعد، تعال خليك اقعد هون، اندفس هون، اقعد، تعال لهون. ولا معود هذا والله الحق علي انا. لا اقعد يا زلمة اقعد، جلطني. هيك حلو. الله ما احلاه محمد. يا اخي النادر غير النادر، النادر غير. بس كم المسافة اللي رقدتها؟ تعرف كم محمد انا صار لي عم بطرد وراها؟ ليه؟ 2.67 كيلومتر، يعني تقريبا 3 كيلومتر وانا عم بركض وراها والله يا محمد. والله واحد غير مستحيل يركض الركض هذا وراها، ولا كيف؟ اخيرا. ايه محمد.